وهذا خطنا، خط الفكر القائد العظيم سروك عبد الله أوجلان. اليوم يا رفاق نحن أفرجنا عن بعض المواقف، وليس هم كانوا مواقفا، بل كانوا عنا نعلمهم شو هذه الحركة، شو مبادئنا في هذه الحياة. مبادئنا هي أخوة الشعوب. هذه الحركة بنت أساس تسامح الإنسانية. نشكر جميع من ساهموا في هذه اليوم، جميع المؤسسات العسكرية والمدنية، مجلس الأعيان الحسكة ورئاسة الكانتون وجميع المؤسسات المدنية.